الصلاه الصلاه الله اكبر الله اكبر الله لا اله الا الله وحده لا شريك له الها واحدا احدا صمدا لم يتخذ صاحبه ولا ولدا واشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون الله اكبر الله اكبر اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وترحم على محمد وآل محمد كما صليت وباركت وترحمت على أحد من أوليائك وعبادك الصالحين وصل على جميع الأنبياء والمرسلين الله أكبر الله أكبر اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع لهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك قاضي الحاجات إنك على كل شيء قدير الله أكبر الله أكبر اللهم إن هؤلاء المسجين قدامنا عبادك وأبناء عبادك وأبناء إمائك نزلوا بك وأنت خير منزول به اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عنهم اللهم إنا لا نعلم منهم إلا خيرا اللهم إنا لا نعلم منهم إلا خيرا اللهم إنا لا نعلم منهم إلا خيرا وأنت أعلم بهم منا اللهم إنهم وإنا لا نجيرهم ولا يجيرنا منك أحد فلا نجد من دونك ملتحدا اللهم اغفر لهم اللهم ارفع درجاتهم اللهم ارحمهم اللهم احشرهم مع محمد وآل محمد اللهم أعلى درجاتهم في العليين وصل على محمد وآله الطاهرين الله أكبر الله أكبر رحم الله من قرأ فاتحة مع الصلوات.